السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شفنا جميع الأمور اللي متعلقين بلي زومبلاج، في هاد لا فيديو هذا غادي نخدمو واحد ليكزيرسيس اللي جامع لينا جميع الأمور اللي شفنا. دونك نبداو ليكزيرسيس ديالنا. ليكزيرسيس كيقول لنا انه في لو موا دو فيفري ان لونتربريز المقاول و لونتربريز نيرو عندهم واحد غولاسيون دافير، يعني كيبيعوا ويشريوا لبعضهم. دونك قالوا لنا انه المقاول، يعني لونتربريز المقاول ادريس 100 كليون، يعني الكليون نيرو. اذا من هنا غادي نعرفوا باللي المقاول هو الفورنيسور و لونتربريز نيرو هي اللي كتمثل لينا كليون. دونك لي فاكتور عندنا هما هادو. لا فاكتور الاولى كانت عندنا في نهار 7 في فيفري، قالوا لنا انه كان فونت دو مارشانديز ا كريدي. لا فاكتور النيميرو ديالها 987 والمونطون بروت هو 160 ألف درهم، الغابي 7%، ليسكونت 1%، تي في 20%، ترونسبور فورفيتير 500 درهم اور تاكس. امبالاج كونسينيي ديال 1400 درهم، وهاد لومبالاج هذا فيه 50 كيس. اذا باش نعرفوا شحال كيمثل لينا كل كيس، يعني القيمه ديالو، غادي نديرو 1400 درهم مقسومه على 50 كيس، غادي تعطينا المونطون ديال كل كيس. من بعد نهار 24 في فيفري قالوا لنا انه لو كليون نيرو رجعات 50 كيس كونسيني دون لي كونديسيون سويفونت، يعني ردات 50 كيس بمختلف يعني لي كونديسيون. ردات 10 ديال لي كيس بنفس الثمن باش خداتهم النهار الاول، وردات 20 كيس غوبريز 20 درهم، وردات 20 كيس بكل كيس ولات القيمه ديالو 20 درهم، وردات 20 وحده اخرى لا و20 كيس اخرى خلاها عنده الكليون، يعني ما ردهاش للفورنيسور. دونك هنايا 10 على 20 على 20 هي 50. نهار 25 في فيفري قالوا لنا انه لونتربريز يعني المقاول، حيت هو اللي كيمثل لنا الفورنيسور، فونت دو مارشانديز. لا فاكتور كان النيميرو ديالها هو 990 والمونطون بروت هو 400 ألف درهم، الغميز 12%، ليسكونت 2%، تي في 20%، بور 1000 درهم اور تاكس. امبالاج كونسيني 1680 درهم اللي فيه 600 كيس. لا فاكتور اي ريغلي كوم سوي. دونك عندنا تخلصات هاد لا فاكتور بهاد الطريقه هادي 200 الف درهم باغ شيك بانكير، 762 درهم اون اسبيس يعني بلا كيس، وداكشي اللي بقى اكريدي. من بعد النهار 28 في شهر جوج قالوا لنا انه الكليون ديالنا رجع 60 كيس بهاد لي كونديسيون، وكانت لا فاكتور افوار لي نيميرو ديالها هو 990. وهاد لا فاكتور هادي تخلصات باغ شيك بانكير. دونك من هاد 60 كيس هادي رد لينا 45 كيس بنفس لو بري دو كونسينياسيون. 5 ديال لي كيس ردهم والقيمه ديالهم هي 20 درهم لكل كيس، و10 ديال لي كيس ما ردهمش وانما احتفظ بهم الكليون، يعني ما ردهمش للفورنيسور ديالو. دونك بالنسبه لي كيستيون اللي كيتعطاونا كيقولوا لنا ايطابليغ لو ديكونت دي فاكتور، يعني نحسبوا كل كونت ونديروا لا فاكتور، نديروا الشكل ديالها، ومن بعد غادي نديروا لونغيسترومون ديال هاد لي زوبيراسيون عند في الجورنال ديال لونتربريز المقاول، يعني اللي كيمثل لينا الفورنيسور. اول حاجه انه خاصكم تعلموا بزاف انه يعني تبقاو يعني تكون عندكم واحد السرعه كبيره بالنسبه لونغيسترومون كونطابل، لانه في لي زيكزامان راه ماشي لي كيستيون اللي كيتعطاو صعاب، يعني كلشي كيكون واضح، المشكل كيكون هو في الوقت، وضروري انك تكون حافظ، تحاول تحفظ الماكسيموم ديال لي كونت باش ما تبقاش تقلب في بلان كونطابل، يعني داك الوقت اللي غادي تستهلكو ولا غادي يمشي لك انك تبقى تقلب على الكونت، حاول انك تبقى تحفظهم، يعني تعقل عليهم، وباش تعقل عليهم ماشي تهزهم وتبدا تحفظ، وانما بكثره لي زيكزيرسيس بهكا كيبقاو يتحفظوا. دونك غنبداو غادي نقادو لا فاكتور ديالنا. اذا لا فاكتور غتكون على هذا الشكل هذا. بالنسبه للفورنيسور هو المقاول، وبالنسبه للكليون
هو نيرو، وغادي تكون لا فاكتور دوا. ولا دات راه عندنا كيما عاطينها لينا هنايا، يعني نهار 7 في الشهر جوج، ولا فاكتور النيميرو ديالها هو 987. دونك اول حاجه غادي نديرو المونطون بغيت والمونطون وي ابري غادي نديرو الغابي 7% كما عاطينو لينا هنايا. اذا غادي نكتبو النيت كوميرسيال، ابري غادي نديرو لي سكونت هنايا كما عاطينو لينا. من بعد غادي نديرو النيت فينانسيي. ابخي غادي نزيدو ترونسبور فورفيتير، عاطيني لينا هنايا ترونسبور فورفيتير. اي ابخي غادي نديرو لا تيفيا 20%. من بعد خصنا نزيدو لومبالاج كونسيني ما نساوش. اي ابخي غادي نحسبو نيت ابي. دونك هادو هما لي زيليمون اللي عندنا في لا فاكتور ديالنا، وما خاصش ننساو اي واحد فيهم. يعني الا نسينا واحد الاليمون يعني غيخرج لينا خاطئه، ومن بعد لونغوجيسترومون غيكون خاطئ. دونك لا فاكتور عندها واحد الاهميه كبيره اننا نقادوها مزيان وما نخطئوش فيها. وفاش كتكون كتقرا لي دوني بحال هكا، حاول انك الحاجه اللي استعملتيها انك تسطر تحتها. مثلا المونطون بغيت تكتب المونطون بغيت، الغابي استعملتيه يعني بحال هنايا تسطر عليه باش ما يبقاش لك حتى شي اليمون هنايا ما مستعملش، باش هكا كتاكد بانك استعملتي جميع لي دوني اللي معطينك. دونك نكملو. المونطون بغيت عطينا هو 160 الف درهم. الغابي غيكون 160 الف درهم مضروبه في 7% اللي كتعطينا 11200، وغادي نقصوها غادي تعطينا 148800. لي سكونت 1% غادي نديرو 148800 مضروبة في 1% اللي كتعطينا 1488. من بعد غادي تعطينا 147312. ترونسبور فورفيتير 500 درهم كما معطينا هنايا ترونسبور فورفيتير. ابري غادي نحسبو لا تيفيا مناش غنجيبوها، غادي نديرو 147 الف درهم و312 زائد 500 درهم ديال ترونسبور فورفيتير، وكنضربوها في 20% اللي غادي تعطينا 29562.40. لومبالاج كونسيني 1400، مناش جبنا هاد 1400 من هنايا من المعطيات. امبالاج كونسيني 1400. دونك نيت ابي غادي تكون هي 147 1312 هي هادي بالحمر، زائد 500 ديال الترونسبور، زائد 29562.40 ديال لا تيفيا، زائد 1400 ديال لومبالاج اللي كتعطينا 178774.40. دونك لا فاكتور الاولى قديناها. بالنسبه لا فاكتور الثانيه اللي عندنا فيها الغوتور ديال لومبالاج خاصنا نقادوها. دونك لا فاكتور غتكون بهذا الشكل. اولا عندنا الفورنيسور هو المقاول، عندنا الكليون هو نيرو، وغادي نديرو لا فاكتور افوار. ديما الغوتور راه كيكون لا فاكتور كتكون افوار، نعقلوا عليها. بالنسبه لا دات عندنا نهار 24 في الشهر جوج ان، وبالنسبه النيميرو دو لا فاكتور هو ا 988. دونك غادي نديرو غوتور دو كيس كونسيني. شحال رجعوا لينا 10 ديال لي كيس غوبريز ا لور بري دو كونسينياسيون، يعني رجعوا لينا 10 ديال لي كيس بنفس الثمن ديال الكونسينياسيون. يعني غادي نديرو 10 ديال لي كيس مضروبه في 28، لانه 28 درهم لكل كيس اللي غادي تعطينا 280 درهم. من بعد عندنا 20 كيس غوبريز ا 20 درهم لا كيس، يعني هنايا رجعوا لينا 20 كيس، وكل كيس كيدير ولات القيمه ديالو فقط 20 درهم. لانه في الاول حنا فاش يعني الفورنيسور فاش عطى الكليون دوك لي كيس عطاهم ليه وكل كيس كيدير 28 درهم، لكن فاش ردهم الكليون يعني دوك 20 ردهم والقيمه ديالهم هي 20 درهم. دونك غادي نديرو بري دو كونسينياسيون 20 كيس 28 درهم، يعني كنحسبو هو الاولى هادي اللي غادي تعطينا 560 درهم. من بعد غادي كنكتبوا لا ديفيرونس سور ريبريز. كيفاش كنديروا ليها؟ غادي نديروا 28 درهم هي هذه ناقص 20 درهم اللي هي هذه مضروبه في 20 كيس هي هذه اللي كتساوي 160 درهم. وهنايا ما ننساوش لا تيفيا. حاولوا انكم دائما ما تنساوهاش في الشرح ديال الكور، راني قلت لكم باللي لا تيفيا كنحسبوها على لا ديفيرونس. دونك غادي نديرو 160 مضروبه في 20% كتساوي 32 درهم.
ابخي غادي نديرو 20 كيس كونسيني نون ريستيتو، لانه قالوا لينا هنا بلي 20 كيس راه الكليون خلاهم عنده، يعني ما رجعهمش للفورنيسور، يعني احتفظ بهم. دونك غادي نديرو بري دو كونسينياسيون غنحسبوه اور تاكس. وكيفاش غنديرو؟ غادي نديرو 20 كيس اللي هي هذه مضروبه في 28. علاش ضربنا في 28؟ لانه هذه هي القيمه الاصليه ديال لي كيس 28 درهم، وقسمنا في 1.20. علاش قسمنا في 1.20؟ باش نحسبوها اور تاكس، واللي غادي تعطينا 466.67. ابخي غادي نزيدو لا تيفيا 20%، يعني غادي نحسبو لا تيفيا. دونك غادي نديرو 466.67 مضروبة في 20% اللي كتعطينا 93.33. دونك لا تيفيا هي 93.33. من بعد غادي نديرو نيت اديدوير تي تي سي. دونك كيفاش غادي نحسبوها؟ غادي نديرو 50 كيس مضروبة في 28 اللي كتعطينا 1400 درهم. يعني 50 كيس هذه هي اللي حسب 1400 درهم، هي اللي حسبها الفورنيسور على الكليون النهار الاول، لانه عطاه 50 كيس وكل كيس بالقيمه ديال 28 درهم اللي عطاتنا 1400. لكن هاد الكليون هذا رد لنا فقط 10 اللي رد لنا بنفس القيمه باش عطيناهم ليه، و20 اخرين ردهم لنا بالقيمه ديال 20 درهم، و20 اخرين ما ردهمش لينا. دونك غادي نديرو النيت اديدوي غاش غادي تساوي 1400 ناقص 160 ديال لا ديفيرونس سور ريبريز، هي هادي اللي حسبنا هنايا، زائد 32 ديال لا تيفيا، يعني هاد جوج ديال لي زيليمون ديال هاد 20 كيس الثانيه هادي، وغادي نزيدو 466.67 اللي كنا حسبنا هنا، ونزيدوها 93.33 ديال لا تيفيا اللي غادي تعطينا، يعني هاد نحسبو هاد لي زيليمون كلهم غيعطيونا 648 هي نيت اديدويا. دونك بهكا غادي نكونو حسبنا وقدينا لا فاكتور ا 988 اللي كتمثل لينا الغوتور ديال 50 كيس. ابري غادي نشوفو لوبيراسيون اللي عطينا في لو 25 فيفري ان. قالوا لينا راه لونتربريز باعت وحنا عارفين باللي الفورنيسور هو المقاول، لا فاكتور هي ان 990، المونطون بروت 400 الف درهم، الغميز 12%، ليسكونت 2%، تيفيا 20%، البور 1000 درهم اور تاكس، امبالاج كونسيني 1680 درهم، وهاد لومبالاج هذا فيه 660 كيس. لا فاكتور اي ريغلي ب 200 ألف درهم باغ شيك بانكير، 762 درهم اون اسبيس يعني لا كيس، وداك الشيء اللي بقى اكريدي. دونك لا فاكتور غتكون على هذا الشكل، عندنا الفورنيسور هو المقاول والكليون هو نيرو. لا دات ديال لا فاكتور فاش دارت في لو 25 فيفري ان، النيميرو دو لا فاكتور 990. دونك غادي نديرو مارشانديز اللي ب 400 ألف درهم، لأنه هذا هو المونطون بروت أو لا مارشانديز. الغميز 12% عاطينا هنايا، دونك غادي نديرو 400 ألف مضروبة في 12% اللي كتساوي 48 ألف. من بعد غادي نحسبو النيت كوميرسيال اللي هو 352 ألف درهم. من بعد عندنا ليسكونت 2%. هادشي علاش قلت لكم اي حاجه استعملتوها حاولوا انكم تسطروا عليها، خصوصا في ليكزام ديالكم باش ما تنساو اي عنصر معطيكم هنايا، تكونوا في الاخر ملي تكملوا لا فاكتور ديالكم تلقاو بانكم كاع لي زيليمون اللي معطينكم راكم مستعملينهم في لا فاكتور وما تنساوهمش. دونك ليسكونت 2% غادي نديرو 352 الف مضروبه في 2% اللي كتعطينا 7040. من بعد غادي نحسبو النيت فينانسيي اللي هي 352 ألف ناقص 7040 اللي كتعطينا 344,960. من بعد غادي نحسبو لا تيفيا 20% اللي غتعطينا 68,992. اي ابري غادي نديرو البور اللي هو 1000 درهم. ابري غادي نديرو تيفيا ديال البور يعني ديال ترونسبور 14%. وهذا النوع هذا عرفناه وشفناه في يعني في الكور ديال ترونسبور باللي كنحسبوه 14%. غادي نديرو 140 درهم، لكن هذا ممكن يتغير، يعني هذا راه شرحت لكم يعني الامور اللي فيه.
ممكن نحسبوه 14%، ممكن نحسبوه 20%، لكن كتشوف البروف ديالك شنو قال لك. هاد الامور هادو يعني اللي بغى ممكن ترجع ليهم في الكور ديال ترونسبور. ابخي غادي نديرو امبالاج كونسيني اللي فيه 60 كيس ب 28 درهم لكل كيس، اللي غادي تعطينا 1680. دونك هنايا دائما حاولوا انكم تمونسيونيو هاد الامور هادو كيسهلوا عليكم من بعد. يعني هنايا عطينا 1680 درهم وقالوا لينا 60 كيس، دونك انايا ضروري نقلب على كل كيس شحال القيمه ديالو. غادي ندير 1680 مقسومه على 60 كيس كتعطيني 28 درهم. دونك نيت ابي تي تي سي غادي تكون هي 178774.40. دونك لا فاكتور ديالي هي هذه، ومن بعد غادي نديرو لونغوجيسترومون. لكن لوبيراسيون اللي عندنا قبل هي قالوا لنا انه النهار 28 في الشهر جوج لونتربريز نيرون اللي هي كليون رجعت 60 كيس كونسيني، وعندنا لا فاكتور افوار نيميرو 990. وهاد لا فاكتور هادي قالوا لنا انها تخلصات باغ شيك بانكير. هاد 60 كيس هادي اللي رجع لينا الكليون ديالنا كيفاش رجعهم؟ رجع 45 كيس غوبريز الوغ بري دو كونسينياسيون، يعني رجعهم بنفس القيمه ديالهم. يعني رجع لينا 45 كيس بالقيمه ديال 28 درهم لكل كيس، يعني رجع لينا 45 كيس اون بون ايطا. 5 ديال لي كيس رجعهم لينا ولات القيمه ديالهم فقط 20 درهم، وحنا كفورنيسور عطيناهم ليه كيساوي كل كيس 28 درهم. 10 ديال لي كيس ما رجعهمش الكليون، وانما بقى احتفظ بهم او لا تهرسوا عليه، المهم ما رجعهمش للكليون. دونك لا فاكتور ديالنا غادي تكون على هذا الشكل بالنسبه للفورنيسور المقاول. وعندنا فاكتور افوار وغادي نديرو كليون نيرون لا دات 28. وكنحاول انني نضيطاي هاد الامور هادو يعني بالخصوص في لي زيكزامان ديالكم، ما نبغيش انه يعني تخطئوا في هاد الامور هادو، حيت صافي خصهم يكونوا واضحين وما ممنوع انه يخطئ فيهم شي واحد ويمشيو نقاط هكاك. دونك نكملو. لا فاكتور غادي تكون عندنا هي A990 كما عطينا هنايا لا فاكتور افوا. دونك غادي نديرو روتور دو كيس كونسيني. اللي هاد الروتور هذا شحال فيه 45 كيس ابري دو كونسينياسيون. دونك غادي نديرو 45 كيس نضربها في 28، راه حسبناها في الاول ولقينا 28 درهم. دونك غادي تعطينا المونطون ديال 1260. مزيان. من بعد عندنا 5 ديال لي كيس ا 20 درهم، هما هادو 5 ديال لي كيس غوبريز ا 20 درهم لا كيس. دونك غادي نديرو بري دو كونسينياسيون 5 كيس ا 28 درهم. دونك غادي نديرو 28 مضروبه في 5 اللي غادي تعطينا 140 درهم. وغادي نديرو ديفيرونس سور غوبريز اللي غادي تكون هي 28 ناقص 20 درهم، هي هادي مضروبه في 5 ديال لي كيس اللي كتعطينا 40 درهم. وشنو دابا قلنا ما نساوش لا تيفيا. دونك غنحسبوا لا تيفيا 20%. علاش كنحسبوا لا تيفيا؟ كنحسبوا لا تيفيا فقط على هاد لا ديفيرونس هادي اللي حسبنا، فقط لا تيفيا كتحسب على لا ديفيرونس. دونك غادي نديرو 20% مضروبه في 40 درهم اللي كتساوي 8 دراهم. دونك ابخي غادي نحسبو ديالها بالنسبه لهاد 10 ديال لي كيس اللي ما رجعهمش للكليون للفورنيسور ديالو. دونك 10 ديال لي كيس كونسيني نون ريستيتو. دونك غادي نديرو بري دو كونسينياسيون اور تاكس، هنا قلنا كنحسبوه اور تاكس. غادي نديرو 10 ديال لي كيس نضربها في 28 درهم وقسمنا على 1.2. علاش 1.20 باش تخرج لينا اور تاكس اللي غادي تعطينا 233.33. اي ابخي ما ننساوش لا تيفيا 20%. تيفيا كنحسبوها على هذا 233.33 لا تعطينا 46.67. اي ابخي غادي نديرو نيت ا ديدوير تي تي سي اللي غادي تساوي هي 1352 درهم. دونك لا فاكتور ديالنا الاولى اللي كانت عندنا 7 فيفري ان كانت على هذا الشكل هذا. دونك دابا غادي نحاولوا اننا نديروا لونغوجيسترومون بالنسبه للونتربريز المقاول. دونك بالنسبه لا دات
غادي نديرو دابا عقلو اننا كنديرو لونغوجيسترومون عند الفورنيسور باش تكونوا منتبهين لي كونط اللي كنستعملو دابا غنستعملوهم بالنسبه للفورنيسور. دونك بالنسبه لا دات غادي تكون عندنا نهار 7 في الشهر جوج كما عندنا في لا فاكتور. بالنسبه للكريدي غادي نديرو فونت دو مارشانديز بالنيميرو دو كونط 71 11 او بالمونطون ديال 148800. Et après غادي نديرو vente de produits accessoires بالنيميرو دو كونط 71 27 او بالمونطون ديال 500 درهم لانه هذا ترونسبور فورفيتير. après غادي نديرو ايطا تيفيا فاكتوري بالنيميرو دو كونط 44 55 او بالمونطون ديال 29562.40 هي هذه. ومن بعد غادي نديرو كليون ديت بور امبالاج اي ماتيريال كونسيني بالنيميرو كونط 44 25 او بالمونطون ديال 1400 درهم. ومن بعد غادي نديرو اسكونت اكوردي بالنيميرو كونط 63 86 بالمونطون ديال 1488. وكذلك غادي نديرو الكونت ديال الكليون 34 21 بالمونطون ديال 174774.40. وكنديرو لي بيلي فاكتور نيميرو 987. وإلا لاحظتوا انه اي حاجه كنت كنكتبها هنايا في لا فاكتور ديالي الا وانه هنايا كنت كنغير الالوان. علاش انني درت هاد الامور هادو باش انكم نتوما تحاولوا انهم تولف فاش كتكون كتخدم ليكزامان ديالك او لي زيكزيرسيس ديالك قبل كاع ما توصل يعني ليكزامان، انه تحاول دائما اي اليمون استعملتيه يعني ماشي بالضروره انك غادي تلونو هكا يعني بهذا الشكل يعني غادي تكون كتضيع الوقت، ولكن مينيموم انك تبقى تولف يعني تحط واحد البوان مثلا هنا بانه تعرف دوك لي زيليمون راه استعملتيهم. بالخصوص هنا يعني فاش كتكون كتقاد لا فاكتور، وراه كنركز وعاودت على هذا الامر هذا ما تغلطش في لا فاكتور، حيت الا غلطتي في لا فاكتور ديريكتومون لونغوجيسترومون راه غلط. وهذا الشيء ما كنبغيوش انه يكون الشخص فاهم وعارف الامور ديالو ويغلط بسبب داك التوتر ديال ليكزامان ديك السرعه، فهمتي يعني ما نبغيوش هاد الامور يوقعوا. وان شاء الله يوفقكم وراكم ناجحين. بما انك متبع لي فيديو بهذا الشكل هذا يعني راك مهتم وما نخافش عليك. دونك نكملوا. بالنسبه لا فاكتور او لا لوبيراسيون الثانيه اللي تعطاتنا كانت عندنا النهار 24 في الشهر جوج وكنا حسبناها لا فاكتور عندنا بهذا الشكل. دونك بالنسبه لا دات غادي نديرو نهار 24 في الشهر جوج هي هذه. وبالنسبه للكريدي غادي نديرو بوني سور ريبريز دومبالاج كونسيني لانه هنايا الفورنيسور رابح والكونت ديالها هو 71 175 والمونطون هو 160 درهم. هي لا ديفيرونس سور ريبريز، هادي ربحها الفورنيسور. ابري غادي نديرو اوتر فونت اي برودوي اكسيسوار 71278. هذا هو النيميرو دو كونت وبالمونطون ديال 466.67 هي اللي كنا حسبنا هنايا. بري دو كونسينياسيون اور تاكس هي هادي اللي المونطون ديالها 466.67. اي ابري غادي نديرو ايتا تيفيا فاكتوري بالنيميرو دو كونط 44 55 وبالمونطون ديالاش ديال 32 هي هادي ما ننساهاش زائد هاد 93.33. شفتوا هنايا شنو هي الاهميه ديال انني نبقى نرد البال واش استعملت جميع لي زيليمون، لانه ممكن شخص مع ديك الزربه انه تبان لي هاد لا تيفيا هادي ويكتب فقط 32 او لا واحد اخر يكتب فقط هادي ينسى هاد لا تيفيا. دونك حاولوا ما تنساوش لي زيليمون اللي عندكم في لا فاكتور ديالكم. اي حاجه كنتي حسبتيها الا راه عندها واحد الاهميه خاصك تستعملها. دونك ايطا تيفيا فاكتوري 125.33 هنا مناش جبنا 32 زائد 93.33. نكملو وغادي نديرو كليون بالنيميرو دو كونط 34 21 وبالمونطون ديال 648,000 هي هذه. اي ابري غادي نديرو بالنسبه للديبي كليون ديت بور امبالاج اي ماتيريال كونسيني بالمونطون ديال 1400 درهم وحسبنا هاد لي زيليمون هادو كلهم وهي اللي عطاتنا 1400 درهم. بالنسبه لي بيلي فعندنا لا فاكتور نيميرو ا 988.
من بعد عندنا لوبيراسيون الاخيره كانت عندنا في لو 25 جانفي عفوا فيفري اللي هي هذه. دونك لا فاكتور اللي كنا قادينا عندنا بهذا الشكل هذا. دونك بالنسبه للكريدي، ودائما قلت لكم كنبدا بالكريدي، وممكن انك تبدا بلي زيليمون اللي عندك في الدي بي، يعني خاصك تكون فاهم وصافي. فقط انه كاين الاغلبيه كتعجبو انه يبدا يشوف اشنو هو الغوسورس، يشوف لي غوسورس اشنو هما، ومن بعد يدير لي زيليمون اللي عنده في لومبل. ولكن كاينين اشخاص اللي فايت خدمت معاهم انهم كيعجبو انه يبدا بلي زيليمون اللي عنده، اللي كيكون عنده في الدي بي. المهم انه الشخص يكون فاهم ويكون عارف شنو كيدير. دونك اول اليمون غادي نديروه في الغوسورس هو فونت دو مارشانديز بالنيميرو دو كونت 71 11 وبالمونطون ديال 352 الف درهم، هي هذه اللي عندنا في لا فاكتور. ابري غادي نديرو ايطا تي فيا فاكتوري بالنيميرو دو كونت 44 55 بالمونطون ديال 68992. اي ابري ترونسبور سور فونت بالنيميرو دو كونت 61 426 وبالمونطون ديال 1000 درهم، هي هذه اللي عندنا في لا فاكتور. ابري ايطا تي فيا ريكوبيرابل، ردوا ليها البال، ايطا تي فيا ريكوبيرابل بالنيميرو دو كونت 34 55 وبالمونطون ديال 140 درهم. هاد الامور هادو راه كنا شفناهم في ترونسبور، اللي ما فهمهمش دابا يرجع ليهم للدرس ديال الترونسبور. بالنسبه غادي نستعملو كونت ديال كليون ديت بور امبالاج اي ماتيريال كونسيني بالنيميرو دو كونت 44 25 وبالمونطون ديال 1680. هنايا عندنا امبالاج كونسيني هي هادي. وبالنسبه للديبي غادي نديرو اسكونت اكوردي اللي نيميرو دو كونت ديالو 63 86 وبالمونطون ديال 7040، ها هو ليسكونت 2%. من بعد غادي نديرو لاكيس 51 61 يعني النيميرو ديالو وبالمونطون ديال 762، حيت هنايا عطينا قالوا لينا ان هاد لا فاكتور هادي راه تخلصات 200 الف باغ شيك بانكير و762 اون اسبيس، يعني هادشي علاش درنا لا كيس ودرنا المونطون 762. ابري غادي نديرو لا بانك نيميرو دو كونت 51 41 وبالمونطون ديال 200 الف درهم، هي 200 الف درهم باغ شيك بانكير. وقالوا لينا داكشي اللي بقى غيكون اكريدي اي لو ريست اكريدي. دونك غادي نديرو كليون بالنيميرو دو كونت 34 21 بالمونطون ديال 200 الف درهم. دونك 200 الف درهم كيفاش حسبناها؟ جمعنا هاد لي زيليمون هادو كلهم ونقصنا منهم هاد الثلاثه هادو وعطاونا 200 الف درهم. وفي اللي بيلي غادي نديرو لا فاكتور النيميرو 990. دونك بالنسبه لوبيراسيون اللي كانت عندنا، يعني لوبيراسيون الاخيره اللي كانت عندنا في لو 28 فيفري ان نيرون رجعت 60 كاس. دونك لا فاكتور اللي كنا قادينا هي هذه، كنا شفناها اون ديتاي. دابا غادي نديرو لونجسترومون في الجورنال. دونك بالنسبه لا دات غادي نديرو لو 28 فيفري ان. بالنسبه للكريدي غادي نديرو بوني سور ريبريز دومبالاج كونسيني بالنيميرو دو كونت 7175 وبالمونطون ديال 40 درهم كيما عندنا هنايا ديفيرونس سور ريبريز. ابري غادي نديرو اوتر فونت اي برودوي اكسيسوار بالنيميرو دو كونت 71 278 بالمونطون ديال 233.33 اللي عندنا هنايا بري دو كونسينياسيون اور تاكس. ابري غادي نديرو ايطا تي فيا فاكتوري بالنيميرو دو كونت 44 55 وبالمونطون ديال 54067 54.67. منين جبناها ايطا تي فيا فاكتوري كما قلنا ما نساواش، هي ايطا تي فيا 20% اللي هي 8 دراهم زائد 46.67 هي اللي عطاتنا 54.67. اي ابري غادي نديرو كليون بالنيميرو دو كونت 34 21 وبالمونطون ديال 1352، هي هادي. وبالنسبه للديبي غادي نديرو كليون ديت بور امبالاج اي ماتيريال كونسيني بالنيميرو دو كونت 44 25 وبالمونطون ديال 1680. واخر حاجه كنديروها هي اللي بيلي ديال لا فاكتور اللي النيميرو ديالها هو 990.
دونك بهكا غادي نكونوا تعرفنا على الطريقه باش كنحسبوا وكنقادوا لي فاكتور ديالنا، وباش كنديروا لونغيسترومون كونطابل ديال جميع لي زوبيراسيون اللي كيتعطاونا بالنسبه لي زومبالاج. في الدرس الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا درس جديد واللي هو مهم وطويل شيئا ما، لكن غادي نفهموه ان شاء الله، اللي هو درس اللي متعلق بلي زيفي دو كوميرس. دونك شكرا لكم والله يوفقكم.